Salut tout le monde, أنا طارق بن عمار. اليوم باش نخدمو مع بعضنا l'exercice تاع باك 2016 تيك. دونك باك 2016 تلقاه في kiteb.net. دونك هذا l'exercice الأول جي على 7 points. On demande de créer une animation flash illustrant simultanément le mouvement du premier disque, disque 1, sur une trajectoire ovale et le changement de forme d'un deuxième disque, disque 2. Cette animation est décrite comme suit. Le disque 1 progresse l'état initial, figure 1, donc le figure 1, l'état initial, on dit disque 2 le centre, ou on dit disque 1 à trajectoire. Donc, jusqu'à la moitié de la trajectoire, tandis que le disque 2 s'agrandit de taille. Donc, disque 1 qui يخلط بشطر trajectoire نتاعو disque 2 يكبر. Donc يوصل للماكس نتاعو اللي هو في الفيجور 3 لهنا. دونك قالك في البارتي 2 هذه من بعد ديسك 1 كي يبدا راجع ديسك 2 يقعد ماشي ويصغر لين يرجع لليتا انيسيال. دونك نوتي بيان قالك راهو عندك دو بوتون، بوتون بلاي و بوتون ستوب. قالك بوتون بلاي لونس لانيماسيون وبوتون ستوب تعمل لاغي نتاع لانيماسيون وترجعها لليتا انيسيال. دونك نبداو بالخدمه نتاعنا. باش نجي نحضر لي كالك نتاعي. عندي كالك الاولاني باش نسميه ديسك 1، كالك الثاني ديسك 2، وعندي لاغيير بلان اللي هو باش يكون تراجيكتوار اوفال هادي. دونك من بعد باش نزيد كالك فيه لي بوطون. دونك في l'arrière بلان لهنا باش نعمل اوفال، نسيليكسيون لو تي اوفال ونجي في الكولور نحط با دو كولور، نعمل لوتي اوفال الاوفال نتاعي، نعمل سيليكسيون عليه نحاول ابوبري نجيبو سونطري. دونك باش نجي في ديسك 1. دونك باش نجي في ديسك 1 لهنا نعمل سيركل باش نعطيها كولور باغ اكزومبل بلو، شيفت ونعمل سيركل صغير، وفي 2 باش نختار كولور اخر روز، شيفت نعمل سيركل اخرى بطريقة قدها. دونك نرجع للديسك 1 باش نعمل سامبول جرافيك نسميه ديسك 1، و 2 باش نخليه كيما هو، خاطر لهنا نورمالمون لهنا قالنا لو شونجمون دو فورم. دونك probablement on a interpolation de forme. دونك باش نجي انا ديسك 1 لهنا نحبو يبدا من هون، وهذا ابوبري هنا. دونك ابوبري هوني نحاول نكون شوية سونطري. دونك ديسك 1 باش نعمل عليه انيماسيون. دونك l'animation اللي باش تصير بالجيد دو موفمون. دونك باش نعمل جيد دو موفمون. دونك هوني كان نلاحظ نلقى الخط نتاع الاريير بلان فوق الديسك نتاعي، بويسك الاوردر نتاع لي كالك اخر كالك موجود الفوق هو اخر واحد في الافيشاج. دونك نهبط الكالك اللوطا يولي الافيشاج عندي صحيح. دونك ناخد هنا التراجيكتوار نتاعي في الاريير بلان، سيليكسيوني الاريير بلان، نعمل كونترول سي كونترول في، كونترول سي ونمشي للجيد دو موفمون نتاعي نعمل كونترول في. دونك نحاول بالكلافيي نستوي الجيد دو موفمون نتاعي. دونك ابوبري صحيح هكا، ونحي الاخر من الافيشاج. دونك باش نقرب لهنا 200% ونجي للجام لوتي جام ونجي لهنا نعمل افاسي جوست لي لين. دونك لهنا ابوبري في السونتر نحي نختي من الجيد، خاطر الجيد لهنا
كيما نعرفوا عندنا بوان دو ديبار و بوان داريفي. دونك يبدا لافال كله تابع بعضه، ما يعرفش منين يبدا وين يقف. دونك نخلي له هذا بوان دو ديبار وهذا بوان داريفي. دونك توا l'animation تاعي باش نخليها جوسكا par exemple 60 images. دونك في الديسك 60 images باش نعمل F6 باش نبدل l'arrière plan يقعد دونك بال F5 كيف الجيت بال F5. نجي للديسك نتاعي ناخذ لوتي دو سيليكسيون. الديسك نتاعي في ليماج 1 يبدا مع لو بوان هذايا خاطر تراجيكتوار باش يمشي هكا. في ليماج 60 يقف مع لو بوان هذا. دونك نعمل هوني انتربولاسيون دو موفمون ونشوف الخدمه نتاعي نلقاه يمشي. دونك اللي قاعدين نشوفوا فيه في الفيغور ماهوش الجيد دو موفمون، هو لاغيير بلان تاعي. دونك كيف نمشي توا للديسك 2. دونك الديسك 2 راجعنا 100% لهنا. في الديسك 2 نحب كي يوصل هذا للشطر هذا ياخذ الماكس نتاع التاي نتاعو يكبر ماكسيموم. دونك انا عندي 60 ايماج. دونك في 30 بريسك يوصل هذا للشطر. دونك نجي نعمل ايماج بالاف 6 في 30 في 60. نجي في 30 ناخذ لوتي دو ترانسفورماسيون ليبر ونعمل بيسك هو فورم هكا نعمل الت و شيفت مع بعضها ونكبر لي نوصل الماكسيموم. par exemple هوني باش يرجع ونعمل انتربولاسيون. دونك نعمل كليك هوني انتربولاسيون فورم وكليك هوني انتربولاسيون فورم. دونك شوف الانيماسيون تاعي يوصل لهنا للشطر الماكس نتاعو يعاود يرجع هوب. دونك توا باش نزيد كالك فيه لي بوطون. دونك لي بوطون باش يقعدو حتى ل 60. دونك نخدم لي بوطون نمشي فناتر بيبليوتيك كومون بوطون نعطي الاخر بالكل دوبل كليك. دونك باش ناخذهم جري. دونك لي بوطون عندي بلاي و ستوب. ناخذ بلاي ناخذ ستوب. دونك نحط لي بوطون تاعي هوني باش يقعدو ظاهرين حتى ل 60. دونك نعمل F5. الانيماسيون من الاول لازمها واقفه. دونك نجي في ليماج هذي ونمشي لاكسيون سكريبت نتاعي نعمل ستوب باش كي نحل الانيماسيون تاعي نلقاها واقفه. كي ننزل على البوطون بلاي تبدا تخدم. دونك ونجي للبوطون بلاي نتاعي بالوتي دو سيليكسيون بوطون بلاي نمشي لاكسيون نعمل بلاي. دونك بدا البوطون ديريكتومون تجي ان ريليز. دونك كيف نمشي للبوطون تاعي ثاني ونعمل جو تو. لهنا نحب جو تو اند ستوب ويعاود يرجع لليماج 1 كيما خدمناها في الفيديو اللي فات. دونك الانيماسيون تاعي تولي هذايا تخدم وهذه تعاود ترجع ليتا انيسيال. دونك لهنا اللي مازال ناقص جوست تكست. دونك باش ناخذ كالك اخر سميه تكست باش نزيد لهنا بلاي ولهنا ستوب. دونك نبدل في التكست نتاعي نحط نوار par exemple ونختار تيب اخر بوليس اخر كيف هوني. دونك هنايا باش تاخد كوبي فيدال ترجع للدوار نتاعك ديما كوبي فيدال نتاعك فيها البوطون ستوب الفوق. دونك نعمل نبدل نعمل برميتاسيون. دونك ستوب ابوبري هوني وبلاي ابوبري هوني. دونك نحط لي بوطون هادوما. دونك لهنا نجم نكبر في لي بوطون de transformation.
والشيفت كالعادة نكبروه كيف الاخر والشيفت ونكبروه. دونك ابوبري هذه l'animation. ميرسي بيان، ان شاء الله تكون الفورماسيون فاتتكم، واذا كان تستحقوا اي حاجه في اي لونغاج دو بروغراماسيون نعمل لكم فيها فورماسيون ونهبطها لكم. ميرسي.